يلا نوجدوا واحد دواز اتاي كيجي ساهل ولذيذ، غير بنشا بدون دقيق وكيجي هشيش. يلا نوجدوا المقادير وطريقه التحضير. في واحد القصريه كندير 250 غرام د الزبدة، كاس ديال السنيده، زوج ساشيات ديال ال vanille، قبصه د الملحة، جوج بيضات. كنخلطوا الخليط مزيان، كنضيفوا كاس ديال الزيت ونخلطوا الخليط حتى يولي عندنا كريمي. كنضيفوا خمارة و800 غرام ديال النشا، بطبيعة الحال كنضيفوه بشوية بشوية. كنجمعوا غير الاطراف ديال الاصابع ديالنا، من بعد كنكوروها كنستفوها في الطاوه. الفران مسخن على 180 درجه الفوق والتحت. من بعد ما كطيب كنخرجوها، كنغطسوها في الشكلاط وكنفندوها في ال feuilletine بهذه الطريقة هذه اللي كتشوفوا. جربوها راه كتجي لذيذة بالصحة والراحة. نوعوا بها الطبيله ديالكم. صح.